السلام عليكم. مرحبا الحاج. الله يوجد الرسول. الله يكرمك اخي. يلا غيكون 41 الاخ ديالي محمد حفظ الاخ ديالي
الوطن الملك محمد كلهم كان كيصاحبوا وتيخدم معاهم. هنيئا له وخديتي وكتب لك هنايا في الوراق ديالك، ها هو يقول ها هو دور لنا ديك 10 على 10. دور لنا 10 على 10. ديك 10 على 10 بغينا نشوفوها. هنا رساء باش يدير لكم تكريم وفي شخص السيد الرئيس السي عبد الحق الصايد. يا سلام. السي عبد الحق والمرحوم ابنه، صورة السي عبد الحق والمرحوم ابنه من توقيع الأخ ديالي جمال هويرة. الله يجبد عليه الرحمات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر له وارحمه. آمين. شوفوا فينا هنا يا صاحبي. يلا نرجع عليكم. يلا يلا ريال يلا قاشر. بارك الله عليك عبد الرحيم. واش واحد ابراهيم الرتبة الأولى وبطل المغرب في صنف الهجين لسنة 2017 عدد النقاط 117 ختم 42 قفص 16 للأستاذ عبد الحق الزاويري. سينيور داماسو دقاي سيجاريو ابن اكيد. واحد عبد الرحيم حي. ورئيس لجنة البيئة للجامعة المغربية للطيور وعضو جامعي. الله يشاف. شوف هنا.
اجي الوسط اجي الوسط شوف انا اجي الوسط اجي الوسط لونترينور اجي الوسط بعدا لونترينور ديالو انا هانتوما عاوتاني هانتوما شوفوا عاوتاني عندك 2017 في سلف الحسون الحور سلف هريره عدد النقط 92 رقم القفص 602 على 14 رقم القفص 26 الهاوي علي مجاهد من اتحاد مربي الطيور طنجة واش هذا اللي كان علينا البارح واه ما تعطيوش علي مجاهد يوسف عندك انا يا بطلة المغرب البطولة الوطنية هنيئا للجميع صورة تذكارية جماعية للكل مرحبا بكم سي خالد تحياتي
الجديدة.